أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار.